عباد الله، بر الوالدين لا ينقطع بموتهما، بل يستمر بالوفاء بعهدهما وقضاء الدين عنهما والصدقة والدعاء لهما والإحسان والود ووصل صلتهما. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن العبد ليموت والداه أو أحدهما وإنه لهما لعاق، فلا يزال يدعو لهما ويستغفر لهما حتى يكتبه الله بارا. رواه البيهقي. عباد الله، عقوق الوالدين ذنب عظيم شؤمه وخيم وعاقبته عذاب الجحيم، ولا يدخل الجنة عاق لوالديه، ولا ينظر الله إليه يوم القيامة، ولعن الله من عق والديه. فاحذر عبد الله من عقوبة الله نتيجة العقوق، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: كل الذنوب يؤخر الله تعالى ما شاء منها إلى يوم القيامة إلا عقوق الوالدين، فإن الله تعالى يعجله لصاحبه في الحياة قبل الممات. رواه الحاكم. اللهم وفقنا لبر الوالدين والوفاء بحقهما أحياء وأمواتا، واجمعنا بهم في مستقر رحمتك. اللهم ارض عنا وعنهم، وارزقنا رضاهم، وجازهم عنا أحسن الجزاء، واجعل لنا ولهم من الباقيات الصالحات أوفر حظ ونصيب برحمتك يا أرحم الراحمين.